السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم البوراك التركي بالكفته. كنتمنى تجربوا هذه الوصفه البنات. هذا عندنا هنايا الفيلو، كيجي على هذه الطريقه هذه الورقه. هذا البوراك هذا كيجي بهذه الورقه هذه، ما كيجيش بالورقه ديال البسطيله. الا بغيتو تاخذوها البنات، هذا الفيلو راه كيتباع في لي سوبر مارشي وفي كارفور وفي مرجان. تقريبا كيدير شي 21 درهم، ما غالياش. ولا بغيتو تاخذوها حاولوا تشوفوا التاريخ لا يكون فايتو الوقت، حيت الا فايتها الوقت وجيتو تحلوها فغادي تعذبكم في الخدمه، غتلقاوها كتفرتت. وهذا البوراك هذا ممكن ديروه في عوض الكفته لادانت ولا الخضره بالفرماج، اولا ديروا طريقه بحال ديال البسطيله اللوز والدجاج، وعلاش لا حتى نوتيلا كيجيو زوينين. ندوزو دابا المقادير. عندنا هنا 250 غرام ديال الكفته، وعندنا هنا واحد البصله مشلضه، وعندنا هنا الفلفل الاحمر والكمون والابزار، عندنا الملح، وعندنا البافو باش غادي نزوقوا البوراك ديالنا. هذا البافو كيليق في الحلويات، وتا المملحات كيجي مزيان وما غاليش. ندوزو دابا للطريقه. دابا البنات درنا هنايا واحد 2 معالق ديال الزيت النباتيه، درناها تسخن. دابا غادي نزيدو ديك البصله اللي شلضنا، منين غطيح لينا البصله شويه عاد نزيدو الكفته. منين طاحت لينا البصله دابا غادي نزيدو الكفته. دابا الطريقه هذه نحلوها. نزيدو التوابل، نديرو الشوط ديال الملحه، نسيت معلقه ديال القزبور، هاني ضفتها لكم دابا. من بعد ما طيبنا الكفته ديالنا فخليناها تبرد. هنا غادي ندوزو نخلطو باش بغينا نسقيو الورقه ديالنا. عندنا واحد نص كاس ديال الزيت، عندنا واحد نص كاس ديال الحليب، عندنا واحد حبه بيض، غادي نديرو واحد رشيشه الملح، نخلطو على نسير هكا مزيان حتى ينسجم لينا هذا البيض مع الحليب والزيت. نجيب واحد فوي ديالنا صغيره،
بهذه الطريقه هذه. تخلط مزيان باش ملي تبغيو تسقيو الورقه ما يعذبكمش، ما يتهزش ليكم الحليب ويبقى البيض لتحت. دابا غادي ندوزو الورقه البنات ملي تهزو القياس ضروري تربطوها البلاستيك ديالها باش ما تنشف لكمش. بهذه الطريقه هذه وشويه لانه هي حساسه بزاف. وهي كتخصها تكون في الثلاجه. ودابا غادي نحاول عليها بشويه. نهز الورقه الاولى حاولوا عليها بشويه تتهز لكم. نعاود نردها الميكا على هذه الطريقه هذه. ملي نكمل هذه نعاود نرجع للاخرى وندير لها نفس الطريقه، ضروري نعاود نرجعها حيت هي ما كتصبرش. دابا ملي سرحنا الورقه الاولى ضروري نديرو الزيت، حيت هذا الزيت هو اللي تيعطيها واحد القرمشه وما نكثروش بزاف. نجيب واحد المعلقه بالطريقه هذه مزيان هكا. نزيدو الورقه الاخرى هي بشويه. حاولوا عليها، هي راه غتقطع لكم ولكن شويه الخاطر غنسرحوا الاخرى فوق منها حتى هي. الا تقطعت لكم شي شويه معليش حيت هي ضروري غادي تقطع، انما حاولوا. نديرو لها هكا، نعاودو نديرو الخليط تقريبا واحد 2 معالق كبار. نسرحو حتى نديرو 5 الورقات ولا 6، عاد نديرو الكفته. ماشي ديرو وحده 2 وتقولوا لا صافي، لا 5 كتجي مزيانه حتى 6 الورقات. وانتم غتشوفوا منين غادي تجربوها بان 5 الورقات و6 راه كيجيو مزيانين. نعاودو نجبدو الورقه ديالنا على هذا الشكل، نحاولوه بشويه. نعاودو نجمعوها هنا. يلا درت 2 جمع هادي
نتوما غتقطع لكم، ولكن نتوما غادي تعرفوا كي تلصقوا الاخرى ماشي مشكل. هي زيد قطعت على جوج، ولكن انا غنقادها. نزيد الاخرى في النص. واش قلت لكم البنات هي راه حساسه بزاف، لكن نتوما ما تضيعوهاش. يعني درت ليها الطريقه صافي كترجع. غادي نديرو لاصوص. دابا وصلت 3، فغادي نزيد ها الرابعه والخامسه. ديك الساعه غادي ندير الحشوه ديال الكفته. نمشي على هاد الطريقه بشويه. حاولوا ديروا وحده على وحده ما يجيوش مفوتين. هادي غنقطع عليها هكا نتوما شفتوا. في الجميع راه ما كيبانوش هاد التفويات ديال الورقه ملي كتقطع لكم. ضروري الاول الزيت، عاد نديرو الخليط. دابا وصلنا 4، بقات لينا وحده. نتوما شفتوا هادي هي تقطعات، ولكن غادي نحطها تقطعات. علاش قلت لكم حساسه هاد الورقه؟ هي ماشي بحال ورقه البسطيله. هادي الا فات طاحت ما كتعاودش تحاولوا زعما تهزوها، غادي تقطع اكثر. ولكن كتجي زوينه بزاف، واخا فيها شويه تاع الخدمه، ولكن كتجي في البوراك مزيانه. هنا البنات هاني قطعت الورقه على 3 على هذا الشكل. غادي ندير كفته، نحاولوا ما نضغطوش. بهذا الشكل هذا.
تما صطفتها في الطاوه وفرشت ليها القاعد ديال الفراغ. هاني علمتها انايا بواحد 3 ديال كل مصماضي، بواحد 3 ديال الخطوط على هذا الشكل هذا. نديرو الموس يكون ماضي ولا مقص اللي متوفر. دابا غادي ندير البافو، ما نكتروش شويه باش يثبت لينا هذا البافو. غادي دابا نديرو بالطريقه هذه. هذيك لاصوص اللي كتبقى تنعاودو نديروها من الفوق، هي اللي كتعطي هذيك القرمشه. دابا الفران سخون على 180 درجه مده 25 حتى 30. شوفوا هاد التحمرات من التحت ومن الفوق، نخرجوها بالصحه والراحه. هنا البنات من بعد ما طاب لينا البوراك ديالنا فكيجي على هذا الشكل هذا. غادي نحلو لكم من هنا تشوفوا وتشوفوا القرمشه ديالو كتجي على هذا الشكل هذا. شفتوا كيجي مقرمش وطيب مزيان. شفتوا كتيجي. كنتمنى البنات تجربوا الوصفه ديالنا، وما تنساوشني من الدعم ديالكم والضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس. وكنتمنى تجربوا هذه الوصفه وبالصحه والراحه.